لما سارة كانت طفلة صغيرة حوالي 5 سنين كده، كان عمها عايش معاهم في نفس البيت. أمها عمرها ما كانت مرتاحة للوضع ده، وما كانتش طايقاه خالص. طول الوقت تحاول تقنع أبوها وتضغط عليه: لازم تشوف حل لأخوك، ما ينفعش يفضل قاعد معانا كده. عم سارة كان مدخن، وده خلى أمها مقتنعة إن وجوده في البيت تأثيره سلبي على سارة وإخواتها. لكن الأب كان رافض تماماً فكرة إنه يطرد أخوه، بالعكس كان شايف إن أخوه الكبير مسؤولية عليه وإن ده واجبه. أم سارة ما استسلمتش، بس بدل ما تدخل في نفس النقاش اللي عارفة نهايته، قررت تمشي بطريقة مختلفة خالص. في يوم من الأيام نادت على سارة وقعدتها جنبها وسألتها سؤال غريب: هو عمك لمسك قبل كده؟ سارة ردت على طول وقالت لأ، والحقيقة إن ده كان رد صادق. سارة أصلاً ما كانش عندها أي ذكريات من النوع ده، كانت فاكرة عمها مجرد شخص بيطلع ويدخل، موجود وخلاص، مفيش أي حاجة مميزة أو مؤذية حصلت. لكن لما سارة أنكرت، أمها تعصبت، نبرة صوتها اتغيرت وبقت مصرة بشكل غريب: لأ لأ، فكري كويس، حاولي تفتكري. وفي نفس الوقت تطمنها: مفيش حاجة تخوفي منها، قولي بس الحقيقة. وتفضل تعيد نفس السؤال بنفس الإلحاح بنفس الضغط. واضح جدا إن الأم مستنية إجابة واحدة بس: كل مرة سارة تقول لأ ما حصلش حاجة، الأم تزعل، تعيد السؤال، نفس السيناريو يتكرر يوم ورا يوم، لحد ما الموضوع بقى خانق ومزعج لطفلة عندها 5 سنين. سارة كانت صغيرة مش فاهمة إيه اللي بيحصل، بس حست إنها تحت ضغط نفسي رهيب. وفي لحظة ضعف، علشان تخلص من الضغط ده كله، قالت: لمسني. الأم قالت لها فوراً: طيب خلاص، أنا هكلم باباكي وإنتي تقولي له نفس الكلام. وبالفعل سارة قالت لأبوها القصة اللي أمها زرعتها في دماغها واحدة واحدة. النتيجة: العم اختفى من حياتهم تماماً، رغم إن سارة في البداية كانت متأكدة إن مفيش حاجة حصلت، إلا إن ضغط أمها خلاها تشك حتى في نفسها. واقتنعت مع الوقت إن يمكن فعلاً أمها أدرى، ويمكن فعلاً في حاجة حصلت وهي نسيتها. لسنوات طويلة سارة كانت شايفة عمها إنسان وحش، لحد ما كبرت وبالصدفة وهي بتتفرج على فيلم أجنبي في بنت اتظلم واتلفقت عليها تهمة، فجأة الذكريات رجعت، وساعتها استوعبت الحقيقة الصادمة: إنها ظلمت عمها من غير ما تقصد. كان إنسان كويس، وكل اللي حصل كان ذكرى مزيفة اتزرعت في دماغها. وهنا نقف لحظة. الذكريات بتصنع شخصياتنا وبتشكل قناعاتنا، بس السؤال الأخطر: ماذا لو الذكريات دي أصلاً مش حقيقية؟ اللي حصل مع سارة مثال واضح لسيناريو بيتكرر كتير وبيتسمى جاس لايتنج. بس قبل ما نستعجل، خلينا نفهم الأول: إيه هي الذاكرة؟ بتشتغل إزاي؟ بتأثر علينا وعلى حياتنا إزاي؟ هل الذاكرة القوية وراثة، ولا ممكن أي حد يبقى عنده ذاكرة حديدية؟ وإزاي نفهم ذاكرتنا ونطورها؟ إحنا متعودين نعتقد إن الذاكرة مجرد تسجيل حرفي للأحداث. يعني مثلاً خرجت مع صاحبك، أكلته في مطعم، نفتكر إن الذاكرة خزنت المشهد زي ما هو. لكن الحقيقة غير كده تماماً. ذكرياتك عن الليلة دي بتتلون بمشاعرك وقتها، بتوقعاتك، بأفكارك. الخليط ده كله هو اللي بيشكل الذكرى. عشان كده نفس الحدث ممكن شخصين يفتكروه بشكل مختلف تماماً. والأغرب: كل مرة تفتكر فيها ذكرى، أنت مش بترجع للنسخة الأصلية، أنت بترجع لآخر نسخة افتكرتها قبل كده. كأن عندك ملف، وكل مرة تفتحه تعدل فيه شوية وبعدين تقفله تاني. وده اللي هنفهمه أكتر مع دكتور سعد. أنا الدكتور سعد بن جاز الغمدي، حاصل على دكتوراه في علم الإدراك والأعصاب من جامعة تكساس، ومهتم بعلاقة الدماغ بالسلوك. أي موقف بيدخل الذاكرة في 3 مراحل: الاكتساب، التخزين، الاسترجاع. مرحلة الاكتساب هي اللحظة اللي دماغك فيها بيسجل الحدث. في اللحظة دي الذكرى لسه طرية زي الصلصال، سهلة التشويه حسب حالتك النفسية. بعدها التخزين، إما ذاكرة قصيرة المدى، حاجات بننساها بسرعة، أو ذاكرة طويلة المدى زي ليلة التخرج أو الزواج. لكن حتى الذكريات الطويلة مش نهائية، لأن كل مرة نفتكرها بنعيد تشكيلها،
وده اسمه إعادة التوطين، كأنك سيحت تلج ورجعته يتجمد تاني بس بعد ما غيرت شكله شوية. وده طبيعي ومفيد إلا لو حد استغل المرونة دي وزرع ذكريات كاذبة، وده اللي حصل مع سارة، وده هو الجاس لايتنج. والموضوع مش بس أطفال، حتى الكبار ممكن ذاكرتهم تتلعب بيها، زي قصة ستيف اللي اتسجن ظلم بسبب خطأ في ذاكرة ضحية وخلق براءة، لكن مات بعدها بسنين قليلة بسبب الضغط النفسي. عشان كده حتى الشريعة الإسلامية شددت على تعدد الشهود في القضايا الكبيرة، لأن الذاكرة البشرية ضعيفة وممكن تتشوه. ليه في ذكريات بتفضل معانا وذكريات بتضيع؟ المشاعر. أقوى الذكريات هي اللي كانت مشحونة عاطفياً، فرح، حزن، خوف، أي إحساس قوي. كمان حالتنا النفسية بتحدد نوع الذكريات اللي نستدعيها، عشان كده الاكتئاب بيخلي الشخص يغرق في ذكريات حزينة. وفي عامل تاني، الحواس، ريحة، صوت، أغنية. العطور والأغاني أقوى مفاتيح الذاكرة، والذكريات المرتبطة بالروائح غالباً هي الأقدم. عشان كده فنادق وشركات بتعمل بصمة عطر مخصوص. الطفولة مرحلة محورية، بس ليه مش فاكرين أول سنين حياتنا؟ في تفسيرات، مفيش وعي بالذات، اللغة لسه ضعيفة، الدماغ نفسه بيتغير وبيعيد بناء خلاياه. وبرضه في حاجة اسمها الذاكرة المجمعية، ذكريات المجتمع زي كورونا أو الحروب. الذاكرة دي مهمة للهوية والانتماء ومقاومة جدا للتغيير. وفي ناس ذاكرتهم خارقة، بعضهم بيستخدم استراتيجيات، صور، قصص، ربط بصري، وبعضهم عنده استعداد عصبي. لكن في الآخر التكرار هو سر الذاكرة. رياضة، نوم كويس، حركة، كل ده بيحسن الذاكرة. النوم بالذات زي عمال نظافة في المخ، يرتبوا الذكريات ويشيلوا الزحمة. الذكريات عايشة جوانا كأنها قلب تاني، ماضينا بيرسم حاضرنا وبيحدد نظرتنا للعالم. بس رغم إن الذاكرة مش كاملة ورغم إنها بتغلط، نقدر نطورها ونفهمها. وفي الحديث الشريف رفع عن أمتي الخطأ والنسيان، فلو نسيت أو افتكرت غلط ده جزء من إنسانيتك، والأهم إنك تفضل تحاول تصنع قصتك بأفضل شكل ممكن. ما تنساش تعمل شير ولايك وسبسكرايب عشان يوصلك كل جديد.